يقوم الآن مقاتلو الجيش الحر في كتائب الإسلام بفتح طلاقة تطل على مبنى مدرسة الشرطة في حلب. الله أكبر. الله أكبر. كتائب الإسلام كتيبة مثنى بن حارث بالاشتراك مع سيوف الرحمة. الله أكبر. هون في طريق لبرا هيك، نحن بدنا ندخل هون. نعم نعم، مين بدهم مين؟ والنور ابو النور، شو الوضع عندكم اخوي؟ ابو النور وين انت ابو النور وين؟ كتائب الإسلام كتيبة المثنى بن حارث. الله أكبر. استهداف مبنى الكابلات ومدرسة الشرطة بقناص تابع لكتائب الإسلام كتيبة المثنى بن حارث. الله أكبر. الله أكبر. كتائب المثنى بن حارث.